مساء الخير. اليوم رح نعمل وصفة المج كيك سهلة ومكوناتها كتير بسيطة. رح نحط 3 معالق من الطحين مع 3 معالق من الكاكاو. بنضيف عليهم 3 معالق من السكر ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، وبنحرك المكونات الجافة مع بعض. بعد هيك بنضيف 3 معالق من الزيت و5 معالق من الحليب. بنجيب المج وبنحط المزيج فيه وبندخله على الميكروويف لمدة دقيقتين، وبعد ما نطلعها من الميكروويف نستنى عليها لبل ما تبرد حتى تعطينا القوام الأحسن. بعدين بنضيف فوقيها صوص الشوكولاتة أو بنضيف عليها نوتيلا أو أي إشي انتو حابينه، وصحتين وعافية.